الحمد لله الحمد لله الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده وحبيبه ورسوله. أما بعد، فيا عباد الله اتقوا الله واطيعوه، إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. قال الله تعالى في القرآن الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم: وإنك لعلى خلق عظيم، ولقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة، وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: إنما بعثت لأتمم مكارم الأخلاق. وقال صلى الله عليه وسلم: وما بعثت إلا معلما. قال حسان بن ثابت رضي الله عنه عن رسول الله: وأحسن منك لم ترى قط عيني، وأجمل منك لم تلد النساء، خلقت مبرأ من كل عيب، كأنك قد خلقت كما تشاء. اللهم صل وسلم وبارك على رسولك وحبيبك سيد المرسلين بعدد معلوماتك وبعدد أمواج البحار وقطرات الأمطار إلى يوم الدين، عليه أكمل الصلوات وأفضل التحيات. ألا إن أحسن الكلام وأبلغ النظام كلام الله الملك العزيز العلام، كما قال الله تبارك وتعالى في كلامه: وإذا قرأ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون، إن الدين عند الله الإسلام. الحمد لله الحمد لله الحمد لله حمد الكافرين، والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، تعظيما لمن صفيه. فقال عز وجل بالقائل أخضر وآمرا: إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت وباركت على إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي، يعظكم